حبيبي لا تقل مع احترامي، اتخبل من واحد يحترمني. ايش اسوي لك؟ لازم بيتك املى واجيك. يلا bye. السلام عليكم. غالي وغالي. ولو انت احسك يعني ما فارغ، بس ممكن من وقتك ثواني؟ منا للصبح قول. بس العفو، ادور على الدلال مال المنطقة، وين القاه؟ هو اللي غاد بس معزل، قول شو تريد؟ انا مخرج ومحتاج بيت حتى اصور بيه. صدق كذب وتروح على الدلال؟ هذا بيتي كله قدامك، انا بالذوق الحزين، انا اقدر الفن والفنانين. فدوى قلبك، يعني عادي اصور يمك؟ صدق كذب، ها اخوك شاعر. لا عاد بس اخابر على الكادر حتى يجون. اصعد لك هاكل. هاي علي؟ لا حبيبي، على سعد ابو اللبلبي. عاشت ايدك ابو الذوق على هذا البيت. على بختك، قلبي وغراضه، البيت بيتك. خاف ما متغدين الولد. لا ممنون. يابا خلي اجيب لكم اكل. فدوى قلبك شبعانين حبيبي. شرب. ابو الذوق سيد محترم، بعدين ويانا بنيه، شرب شنو ابو الذوق؟ كاميرات، ممثلين، stand by. استاذ اطب واطلع لك مو؟ منطلق هاي الملاحظة قبل يا حبيبي. يلا ما صار شيء، ما صار شيء. يلا نهدى. نهدى، الكل جاهزين، stand by، يمك. cue. لحظة يا عيني، الله يخليك حبيبي. استاذ ما دام استوهم طلعوا فدوى اروح لك، بس خلي تكي اخذ وياهم صوره. تعال تعال. لك يا تكك، تصوير عندي. بس دقيقة. هاي شنو هاي؟ يلا غالي وغالي، بعد شو تريد؟ ابو الذوق انا عندي تصوير، تكك يفوت ياخذ صوره شنو؟ بعد انت اعرف. يلا استاذ ما صار شيء، الكل جاهز؟ بس لحظة استاذ، خل افوت جوا. يلا صح فوت. وين يابا مو طلعتوا؟ ابو الذوق انت شو عليك؟ بعد انت اعرف. جاهزين، يمك. cue. بس لحظة حبيبتي، لحظة الله. قلبه وغراضه للسعوده حبيبتي. حبيبي الله يخليك، تليفونك صعب تخليه. وش بيك انت ايش قد نحس؟ قابل اختك داقه علي؟ يا الله حظك. غير سعاد حبيبتي، حبيبتي ذولا جماعة التلفزيون دا يصورون يمي، هسه من يروحون اخابرج. يلا شباب. فد نحسين هسه عبالك دا يمثلون تايتانيك. ابو الذوق. يلا bye bye، روح يلا. فدوى قلبك، خلينا نصور الله يخليك، يعني هسه تورطنا جينا لبيتك؟ يلا بعد انتو اعرف. يلا شباب جاهزين، نرجع لل mood. استاذ بس خل افوت جوا. وين؟ شو كل ساعة فايت جو؟ ابو الذوق انت ايش عليك؟ انت المخرج ولا المخرج؟ بعد انتو اعرف. stand by، يمك. cue. لك حياتي عيني، الله يخليك بس اسمعيني. ايش بيك؟ استاذ بس اريد اعرف انت مقتنع بنعالها مو كبير؟ وانت مقتنع كل ساعة تتدخل وتخرب اللقطة علي؟ مو نعالها كبير يعني هسه مبين. انا مخرج فانتازي، انا هذا النعال اريده بالمشهد كبير على رجلها، انت ايش عليك؟ بعد انت اعرف. يلا عيدوا عيدوا. يلا استاذ راح نفوت جوا بس. وقال لك عيدي يعني بكيفه خلص. stand by، يمك. cue. لحظة حبيبتي، لحظة الله يخليك، ايش بيك؟ أنا ما أبقى يمك بعد. حبيبتي تدرين أنا ما أقدر أعيش بدونك، إذا على أمي، أمي أوديها يم أخويا. لا أقطع النايك عليك، لك أنت أثول، لك أنت عار، لك هاي أمك كلب. لا هاي مهزلة، أنت مدفوع علي، هسه قلنا ما عندك ذوق تحملنا، بس غبي لا، أبو الذوق هذا تمثيل، تمثيل. يابا يا تمثيل، هذا بس تعرضوا بالتعليقات كلها فشار. وإذا فشار؟ تتحملون فشار؟ نتحمل ضرب، نتحمل ضرب، بس عوفني. زين استاذ، خله تحارش بيها ويقتلنا عود حتى طش. انت فاهم الطشه غلط، ممكن تهدأ خلنا اصور الله يخليك. بعد انت اعرف. نديك جوا؟ اي حبيبي يلا. شباب جاهزين؟ stand by، يمك. cue. حبيبتي ايش بيك الله يخليك، صدق كذب. أنا ما أبقى يمك بعد. لا حبيبتي انت كل حياتي، اذا على امي اوديها يم اخويا. لا وليد. وليد اشرد بيك. يما دك جابك انت هنا ذخصص، هذا منين هذا جابه؟ تكي هذا. تكك. يلا استاذ نسترخي نسترخي. يلا شباب ندخل جوا شباب العيد. لا استاذ الله يخليك توترت. يلا عيني عادل امام. لا مستحيل، ايش قد ذوقك تايخ. بنتي شوية افتحي لي صوتك، يعني علي لي اياه بعد. هاي الحكاية اللي منتظرها شوية، يعني فتحي صوتك، فتحي شعرك، فتحي ال tracksuit، يعني هو التمثيل بالذوق. تعال اقعد، احترم نفسك، كلمة ما اسمع بعد. استاذ عندك بعد ملاحظة؟ مو كل ساعة موقفهم خطيه. تسكت ما تحكي. هاي ادائك حلو وانت كلش حلوة. اي انت كلش حلوة. هو تدرين شو يريد منك؟ يقول لك يعني فتحي صوتك هسه بحسابان بدالك. قولي له بعد ما ابقى يمك كلب. ذوق. تعال اقعد، سويت بالملح، اقعد. انا دا اقولها كلش حلوة، ما دا اتغزل بيها على ادائها، دا اقولها كلش حلوة. ممكن تحترم نفسك يا ابو الذوق وتخلينا نصور؟ بعد انت اعرف. امور قلبي، راح نبدي من يمك، okay؟ Stand by. Cue. لا ابو الذوق، 9 سنين ادرس حتى اقول cue، تجي انت التافه تقول cue بمكاني؟ يابا على كيفكم، هدوا نفسكم، صدق كذب. يابا انا اترخص. شنو هالصياح؟ شنو هالعياط؟ ايش دا يسوون؟ تعال تعال تعال، وين؟ حضرتك منو؟ حبيبي انا ابو البيت اللي حضرتك انت وجماعتك قاعدين بيه. لا هذا منو؟ هذا ابو البوار اللي طيت المفتاح مال بيتي حتى يسوي لي الحمامات. انت منو؟ انا المخرج اللي دا يصور المسلسل. غالي وغالي، انا اترخص. اليوم انا على والدك ابو الذوق. اذيه والله اذيه.